باشر المصرف الزراعي بالقامشلي بصرف مستحقات الأخوة الفلاحين قيم الحبوب يوم الأحد 16/8/2026. طبعا قبضنا من مصرف المركزي 65 مليون لتوزيع على الأخوة الفلاحين. قمنا بتوزيع قوائم الحبوب العائدة للتواريخ 10/6، 11/6، 12/6، 13/6، وإن شاء الله مستمرين بالتوزيع عند توفر السيولة، عندما نقوم باستلام السيولة من فرع الحسكة حسب الدور. توزيع اليوم والله مو من عندنا تاخذ المعلومة، المعلومة تاخذها من فرع المصرف الزراعي بالحسكة، لأنه فرع المصرف الزراعي بالحسكة هو اللي وزع السيولة على فروع المصرف. امبارح كان دورنا نحن هاي الفروع منطقة القامشلي، لازم يكون الدور هلا حاليا لفروع المالكية والجوادية والدرباسية وعامودة، بس طبعا تاخذ المعلومات هاي والبيانات من فرع المصرف الزراعي بالحسكة.